عمل لها قصر كامل بأوضة نوم من الذهب عشان بس يلفت انتباهها، مع انها متجوزة اساسا. بس على رأي الأغنية، غريب الحب مين فاهم. تفتكر حكاية الخديوي إسماعيل والأميرة أوجيني مرات نابليون بونابرت كانت حقيقة ولا إشاعات مصريين؟ الدليل الوحيد على العلاقة دي كان قصر اسمه قصر الجزيرة. قبل ما قناة السويس تخلص بكام سنة كده، الخديوي إسماعيل أمهر المهندسين جوه وبره مصر إنهم يبنوا قصر كامل. والناس كلها كانت مستغربة قرار زي ده، لأن البلد في الوقت ده ظروفها كانت مش كويسة خالص. بس رغم كده الخديوي إسماعيل صمم إن القصر ده لازم يتعمل. ولما سألوه برر لهم بإنه ما ينفعش الناس تيجي تقعد وقت افتتاح القناة في فندق. طب ليه يا ولي النعم ما يقعدوا في فندق؟ انت عايز الأجانب ياكلوا وشي؟ الضيوف هيقعدوا في القصر ده. وبدأ القصر يجهز يوم ورا يوم، والخديوي قرر إن في أوضة في القصر ده لازم تتبني كلها من الذهب. الأفوار اللي حصلت من وقت بنى القصر ولحد افتتاح قناة السويس خلت الناس تشك. ايه كل الهليلة دي يا عم؟ وعلى غرار مثل وراء كل رجل امرأة، المصريين ربطوا الموضوع بوجود واحدة ست مفيش غيرها، أوجيني مرات نابليون بونابرت، ما هي جاية تحضر الافتتاح. طب اشمعنى أوجيني بالذات يا مصريين؟ ما الافتتاح أكيد كان فيه ستات وأميرات من كل شكل ولون. لا، أصل أوجيني لما جت الافتتاح جت بطولها، جوزها ما كانش معاها. ومن هنا بقى انت عارف الكلام بدأ يتنطور يمين وشمال. ده غير ان البداية أساسا كانت وقت دراسة الخديوي في فرنسا. كله كان بيقول ان أوجيني دي هي الحب الأول في حياة الخديوي، واللي كان نفسه ومن عينه يتجوزها. بس للأسف ما حصلش نصيب، ومعرفش يقابلها تاني بعد ما خلص دراسته. وبالصدفة البحتة نابليون، أيوة يا جماعة نابليون بونابرت بتاع الحملة الفرنسية، اتعرف على أوجيني وحبها وصمم يتجوزها غصب عن عيلته كلها. أنا نسيت أقول لك بقى، أوجيني دي أصلها ولا ملكي ولا أميرة ولا أي حاجة، دي كانت واحدة من عامة الشعب. فمش معقول الأمير أو الملك بقى بتاع فرنسا يتجوز واحدة من عامة الشعب. فالموضوع كان فيه يعني شوية لخبطة على شوية خناقات على شوية كده حموات، لحد ما نابليون اتجوزها وعيشها عيشة أحسن من ما أي ملكة كانت ممكن تتخيل. ولما الأيام لفت ودارت والخديوي عرف إن أوجيني اتجوزت بونابرت كان هيتجنن. هو ما صدق تيجي فرصة يثبت لها فيها حبه. هو مش بس حبه، ده كمان كان عايز يثبت لها إنه أغنى من بونابرت، وإنه هيقدر يعيشها عيشة أحلى من اللي بونابرت وراها لها. فاكرين الأوضة اللي مبنية بالذهب في القصر؟ الأوضة دي كانت معمولة مخصوص علشان أوجيني تبات فيها، وكانوا مقضيينها بقى ما بونابرت مش موجود، كل يوم حفلات وخروجات وسهر. تقولش مخطوبين جديد يا اخواتي. لما أوجيني جت تمشي من البلد، الخديوي اداها هدايا قد كده علشان يحسسها انه معاه ومعاه كتير، وانه بيحبها وقادر يعيش معاها ويعيشها ويحسسها بحب. وكمان الأوضة اللي كانت معمولة من الذهب كان مكتوب عليها بالياقوت: أنا هفضل معجب بيكي للأبد. الخديوي كده ما كانش بيلمح، ده كان واقع. ومن وقت ما أوجيني مشيت والبلد ملهاش سيرة غير القصر اللي الخديوي بناه علشان خاطر أوجيني، واللي اتكلف 750,000 جنيه. جنيه ينطح جنيه، ما يغركش ان المبلغ صغير، ده وقتها كان يعمل مليارات الدولارات. بس اللي الناس ما تعرفوش ان قصة أوجيني والخديوي إسماعيل انتهت يوم ما أوجيني مشيت على فرنسا، وما اتذكرتش تاني في تاريخه لحد ما مات من كتر الحياة البائسة اللي عاش فيها من بعدها، والديون اللي اتلتلت فوق دماغ الدولة بسبب المشاريع اللي عملها. والقصة ما اتذكرتش تاني في تاريخه لحد ما مات من كتر الحياة البائسة اللي عاشها بعد الموضوع ده. ومش بس الخديوي اللي كانت حياته بائسة في أواخر أيامه، هي كمان كانت عايشة حياة صعبة بسبب الحروب اللي فرنسا دخلتها وخسرتها كلها. بس تفتكر انت الموضوع كان مجرد قصة حب بين خديوي وملكة، ولا في أبعاد سياسية ما نعرفهاش؟ كنت معاكم حبيبة سامح، واستنوني في تويستات تاريخية جديدة.